السلام عليكم اخوان، في ديما اخوكم زكريا الدوريجي اللي غني عن التعريف الحمد لله. وجيت اليوم تنهضر باسم سوق القريعه على قبل الموضوع ديال خونا الياس. كما تعرفوا الاخوان، كان بيناتنا نزاع انا والياس، وكما تشوفوا المشاجره اللي كانت بينه وبينه، ولكن تنجيو للحبس الاخوان، ما تبغيش العدوك الاخوان، حيت داك السيد حنا تنعرفوا l'info كي داير الاخوان ديالو. السيد مسكين هذاك ال concept ديالو، الله يسهل على الجميع. اي واخا غلط الناس ديال الامازيغ، مع تحياتي الناس ديال الامازيغ، حنا ما تنفرقوش بيناتنا، حنا تنعرفوا عندنا رايه وحده، الله الوطن الملك. والسيد الفيديو كامل فيه 8 السوايع، شديتو مقطع واحد ثاني حكمتو عليه، زلت لسان تبقى الاخوان. مسكين واصل العالمية الاخوان، عيط عليه piqué، راه bizarre. واش واحد مسكين في السطح هاتفو piqué، راه بزاف، وطلع معاه مباشر، راه العالمية الاخوان. خصكم تعرفوا واحد الحاجه، ان داك السيد غادي يشرف المغرب، رايه المغرب والعالمية غيوصلها لاوروبا الاخوان. الله يرحم الوالدين، حاولوا نتعفوا على بعضياتنا. الانسان تشوفوا فيه الزوين والخايب الاخوان، ما تشوفوش غير داك الخايب اللي فيه، شوفوا الزوين والخايب الاخوان. السيد تيدير يتعاون مع ناس ذو الاحتياج الخاصة بزاف، الله يبارك. انا والبارح الله الاخوان واحد الفيديو اللي لحقنيش على قبل الياس المالكي، واحد خونا دخل عندي ال commentaire قال لي عروبي بقى عروبي، نوض انا ندير به شكاية الاخوان، حكم انه اكبر streamer تبارك الله في العالم، وغيشرفني لبلادنا الاخوان، تشرف المغرب تبارك الله، من غيلعب تبارك الله صاحبي، وبغى يصوفي ناس بحال ديك السيد ديال ولا الظروف، بحال الدري المهدي اللي عايش في الاسبان، واخا ما عندوش ولكن تيبين شي ناس قدر يوصلهم شي طموحات. الله يبارك الاخوان، الله يسهل على الجميع. Viva كازاوا الاخوان، سقرا.